بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم الإخوان في الفيديو الثاني. نكملوا التمارين اللي بدينا إن شاء الله. وصلنا للكيستيون. شنو الكيستيون؟ وصلنا للكيستيون 3 ديال الكونتينيتي 3. لقينا بلي عندك في دو إكس راه كتكتب بالنسبة لريجيون واحد كتكتب على هذا الشكل، وريجيون دو راه كتكتب على هذا الشكل. دابا الكيستيون 3 المبدا ديال الكونتينيتي. علاش كاع كندير الكونتينيتي؟ خاصنا نحاولوا نكتبوا A و B en fonction ديال A، حيت هذه هي لوند انسيدونت، هي اللي كتمشى في باش نفرقوا اش من اون انسيدونت، واش هذه ولا هذه. كيفاش غنديروا لوند انسيدونت؟ هي اللي كتجينا من موان لانفيني، اي لو سونس بوزيتيف ديال اكس هو هذا. اما هذيك اللي كتكون عندنا موان لو سونس انفيرس ديال اكس هي لوند ريفليشي. مزيان مزيان نواصلوا. البيت ديال هاد الكونتينيتي نكتبو بي و سي اون فونكسيون ديال لوند انسيدونت اي ا. الوغ نبداو على بركة الله. عندنا اكس ايكال ان صفر، لا كونتينيتي اون اكس ايكال صفر. الوغ هادي شنو كتعطينا بالنسبة لهادي؟ عندنا في الكيستيون بلاتي هي المبدا باش كنخدمو. هنا هو داك التمرين، هذا هو المبدا. بالنسبه لهنا في البوان صفر راه عندنا لوند، عندنا في دو اكس واحد راه كتساوي لنا في دو اكس جوج. النقطه صفر راه كتساويها لينا، حيت هاد النقطه هي التلاقي بين ديال لي زون. دونك في دو اكس صفر راه ايكال في دو صفر، في دو ان صفر ايكال في دو صفر. الوغ على هاد المبدا باش غادي نخدمو ان شاء الله. عندنا في ان زيرو ايكال في دو زيرو. مزيان بما ان في ان زيرو ايكال في دو زيرو افيك لو كونديسيون ديال الكونتينيتي، فان في بريم ان دو زيرو فهو نيت في يساوي في بريم زيرو. هادشي كيعطينا دابا نعوضو اكس بزيرو. مزيان عندنا في ان كتعطينا ا اكسبونونسيال يكا ان فوا زيرو بلس b exponentielle moins i k 1 fois 0 égale phi 2, donc c'est exponentielle i k fois 0. exponentielle هذا في 0 exponentielle 0 هو 1 exponentielle 0 هو 1 exponentielle 0 هو 1. الو ان المشتقة ديال في دو 1، هذه المشتقة ديالها شنو كتعطينا؟ تعطينا من بعد نديرو المشتقة وميم طون نعوضو بصفر. عندك تعطينا ا كونستونت المشتقة ديال اي كا اكس بابا اكس كتعطينا اي ا كا ان فوا هادي نيت اي ان اكسبونونسيال اي كا اي. نعوضو دابا بصفر، نضرب في صفر بلس تعطينا موان، حيت عندنا موان اي كا ان، موان اي كا ان نعوضو بصفر ثاني موان اي كا ان بي اكسبونونسيال اي كا ان زيرو تساوي المشتقة ديال هادي. المشتقة ديال هادي كتبت على الشكل التالي اي سي اكسبون اي سي كا دو اكسبونونسيال اي كا دو نضرب في صفر. اكسبونونسيال على بيسون صفر، اكسبونونسيال ديال صفر هو واحد. فوالا هادشي شنو كيعطينا هنايا واحد. دونك ا هنا عاوتاني واحد بلس بي ايكال هنا عاوتاني واحد ايكال سي. مزيان وهادي ايكالها واحد، وهادي عاوتاني كتعطينا واحد، وهادي عاوتاني كتعطينا واحد. فوالا عندنا اي ا كا ان موان
إي كان أن بي تساوي إي كان دو سي. نضربو في إي مختصر به، يعني نقسمو على إي كيمشي لينا. أنا هادشي شنو كيعطينا؟ هادشي كيعطينا بلي عندنا أ بلس بي إيكال سي. مزيان، هادشي كيعطينا أ كأن موان كأن موان إي بي كأن تساوي سي كدو. مزيان نضربو هاد الطرف فوا كأن، نضربو في هاد الطرف فوا كأن، ومن بعد نديرو المجموع ديالهم. هاد الطرف فوا كأن غتعطينا أ كأن، نضربو هاد الطرف فوا كأن. أ كأن بلس بي كأن تساوي سي كأن. مزيان، هاد الطرف محطوط في دونيت بي. أ كأن موان بي كأن تساوي سي كدو. مزيان، ندير المجموع. عندنا واحد، عندنا جوج، فوالا عندنا واحد بلس جوج شنو كتعطينا؟ هادو كيمشيو، تعطينا جوج. أ كأن تساوي سي عامل لكأن بلس كدو. مزيان، اسمحوا ليا حركات الكاميرا. الو، عندنا سي، حيت خصنا نكتبو بدالة أ. سي إيكال جوج كأن مقسوم على كأن بلس كدو مضروب في أ. ها وحدة، ها السي كتبنا بدالة أ. دابا غادي نعوضو السي هنايا باش تعطينا بي. الو، هادشي شنو كيعطينا؟ فوالا شنو عندنا؟ عندنا أ بلس بي إيكال سي. افيك عندنا سي إيكال جوج كأن، أييه جوج كأن سو كأن بلس كدو. مزيان، اسمع ليا هاكا. خلي الكاميرا دابا مزيان، تقادو مزيان حتى هنا نيت. الو، عندنا بي إيكال سي موان أ تساوي سي لي هو أ، تناني أ. سي هو جوج كأن سو كأن بلس كدو أ أ. دابا نعملو بأ. أ عامل لجوج كأن سو كأن كدو موان زان. مزيان، هنا نوحدو المقامات دابا، ومن بعد نديرو الخدمة ديالنا. كأن بلس كدو، نوحدو المقامات ونحسبو ميم طون. عندنا جوج كأن ناقص كأن موان كدو. فوالا هنا أ عامل تعطينا كأن موان كدو سو كأن بلس كدو. هذا هو بي. مزيان، هذا هو بي. دابا نكري لا كونتين صافي، راه كتبنا لا كونتينيتي وحسبنا بي بدلالة أ و سي بدلالة أ. هذا هو المطلوب. دابا غادي نمشيو لكيستيون ربعة اللي كيقول لنا نديدويه لي كويفيسيون. حيت علاش حسبنا كاع أ و بي؟ حيت غادي نستعملوهم في لي كويفيسيون. بكل بساطة راه بالنسبة لي شفتو جميع الأسئلة فهما مسلسلين. كاين واحد التسلسل في الأسئلة، إلا ما جاوبتيش على واحد السؤال راه غتكون عندك
الحظوظ ضعيفة باش تجاوب على السؤال الثاني. الله، عندنا 4 لي كوفيسيون. لي كوفيسيون مزيان. دابا غادي نحسبو لي كوفيسيون. اش قلنا ديجا في لي كوفيسيون تي ايكال كومبيان؟ لا فالو ابسولي ديال جي دو تي سو جي دو اي. لوند دو ترانسميسيون شنو هي هنايا؟ هي في دو. عندنا كي ايكال سي، عندنا في دو ترانسميسيون دو اكس ايكال سي اكسبونونسيال اي كا دو اكس. مزيان، هذه هي لوند دو ترانسميسيون. او لوند انسيدونت عندنا في انسيدونت ديال تي انسيدونت اكس ايكال كومبيان؟ ايكال ا اكسبونونسيال اي كا ان اكس. مزيان، دابا غادي نحسبو لو كورون. شاك كورون غادي نحسبو ان شاء الله. نحسبو شاك كورون. هناك الطريقه باش كنحسبو لو كورون راه باينه، ولكن ما كاين مشكل اللي كاع عاودناها. ان جي ايكال اش بار سو ان لا بارتي ايماجينير ديال اش ديالنا في ايطوال دو اكس فوا الديريفي ديال اكس ديال في دو اكس. مزيان، دابا نحسبو جي دو تي ايكال اش بار سو ان لا بارتي ايماجينير ديال هنا في ايطوال. شنو هي في ايطوال ديال هادي؟ هي سي اكسبونونسيال بلاصه اي نديرو الكونجوغي ديال اي، هي موان اي، هي موان زان اي كا دو اكس. مزيان، نضرب في الديريفي ديال في دو اكس. الديريفي ديال هذا شنو كتعطينا؟ هي اي كا دو. ديرهم اي كا دو فوا فونكسيون نيت سي اكسبونونسيال اي كا دو اكس. مزيان، لو برودوي ديال جوج ديال لو بوتونسييل كيفاش كنحسبوهم؟ كنديرو هذا زائد هذا. دونك عندنا اي كا دو اكس زائد اي كا دو اكس، راه هادشي راه كيساوي صفر. اكسبونسيون ديال صفر ايكالا واحد. عندنا سي فوا سي هو سي او كاري، نضرب دونك كتولي عندنا اش بار ام بارتي ايماجينير ديال هنا تساوي اي كا دو فوا سي او كاري. البارتي ايماجينير ديال هادي هي الا كتكون مرافقه مع اي. ولا عندك جي دو تي ايكال اش بار سو ان بارتي ايماجينير فوا كا ني فوا سي او كاري. مزيان، مزيان. مزيان اسيدي، اعقل على هذا. دابا غادي نمشيو نحسبو جي دو اي ديال لوند انسيدونت. هي عندنا جي اي ايكال لا ميم شوز. كنشوفو دايما شنو كتعطينا؟ تعطينا اش بار سو ام هذا كا مضروب في شنو كتسمى عاوتاني سالي الاسم ديالو. المهم هذاك اللي كيكون مرافق بيريود على ما اظن. وي هذا او كاري. مزيان، دونك لا ميم شوز حسبوها نتوما من عندكم باش نختصرها انا. تعطينا عاوتاني اش ايماجينير اش بار سو ام البارتي ايماجينير ديالها تعطينا كا ان فوا ا او كاري. هادشي اللي تعطينا. الوغ عندنا تي كيغال
لا فالور ابسولي ديال جي دو تي سو جي دو اي ايغال كل حاجة نعوضها بلاصتها. عندنا اش سو ام كان ان ا او كاري. هنا شنو غتعطينا؟ جبر كان دو سي او كاري. اش بار سو ام كان دو سي او كاري. مزيان، نختزل هنا. هنا عندك تي إيكال لا فالور أبسولي ديال أو كاري على هكا إي أ كاري. مزيان. عندنا السي بدالة أ، نعوضو السي بدالة أ. دونك تي إيكال عندنا كا بوزيتيف، عندنا كا بوزيتيف، دونك نحيدو لو فالور أبسولي. عندنا السي أو بوزيتيف، عندنا أو كاري هذا راه بوزيتيف، على هذا راه بوزيتيف، راه نحيدو. دونك عندنا لا فالور أبسولي نحيدوها حنا كا إي سي. لا فالور ديال سي شنو هي؟ ها هي. عندك سي إيكال سي إيكال جوج كا إي سور كا إي بلوس كا دو فوا أ أو كاري. مزيان. هادشي أو كاري، تا هدا أو كاري، هدا أو كاري، تا هدا أو كاري. دونك جوج أو كاري تعطينا ربعة. مزيان. هنايا نحتفظو ب أ أو كاري نيت. الوغ من بعد غادي نختزلو. عندنا أ أو كاري كيمشي، عندنا كا أن كيمشي مع هنا. هي شنو كيبقى عندنا دابا؟ عندك تي إيكال تعطينا ربعة كا دو سور كا إي بلوس كا دو أو كاري. هذا هو لو كوفيسيون دو ترانسميسيون. دابا غادي نمشيو نحسبو لو كوفيسيون دو ريفليكسيون. ار كما كنعرفو كاملين عندنا ار تساوي جي دو ار سور جي دو اي. مزيان. جي دو ار لا ميم شوز. المهم عندنا في دو ار تساوي عندنا بي اكسبونونسيال موان اي كان ان موان اي كان ان اكس اكس. مزيان. لا ميم شوز بالنسبة الكورون جي ار غتساوي لينا نفس الطريقة. المهم حسبوها نتوما أو تأكدوا. عندنا جي دو ام اش بار سور ام كا ا هذا كا ان، إلا أنه هنايا عندنا موا غادي تخرج، عاد تكون عندنا هنايا موا. وي غتكون عندنا هنايا موا، حيت هنايا عندنا موا، تكون عندنا موا. مزيان. تكون هنايا موا اي كا ان فوا بي اون كاري. مزيان. الوغ عندنا ار كي ايكال لا فالور ابسولي. عندنا جو دو ار هو ناقص اش بار سور ام كا ان و بي دو. جي دو اي راه ديجا حسبناها، ها هي اش بار سور ام اش بار سور ام كا ان فوا او كاري. مزيان. نختزلو بهذا كان ان كيمشي مع كان ان وهذا كيمشي مع هذا، دونك هنا غتخرج لينا بلس. دونك يساوي بي او كاري سور ان كاري. مزيان.
عندنا ديجا راه حسبنا بي اون فونكسيون ديال ا، غادي نعاودو دابا بي ولا فالور ديال باش فينا هي لا فالور ديال بي، لا ديجا درناها، هاهي هنا بي égal a au carré k1 moins k2 sur k1 plus k2. alors شنو تعطينا؟ دونك تعطينا r égal a اللي هو a au carré، غادي نديرو هنايا a au carré a au carré a au carré fois k1 moins k2 au carré sur k1 plus k2 au carré. Bien, sur a au carré sur a au carré كان نختزل بهذا. donc r à la fin égale k1 moins k2 au carré sur k1 plus k2. Bien. صافي راه كملنا التمرين دابا، درنا تي درنا ار صافي. يلا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله مع تمرين اخر ان شاء الله.